قديش عمرك؟ 7. تعرفي تقري؟ طيب اقري لي هاي الكلمة. ما بعرف. تعرف تقرأ لي هاي الكلمة؟ ايش حاول. ما بعرف أقري. قديش عمرك؟ 10. تعرف تقرأ هاي الكلمة؟ لا. طيب اقرأ لي هاي الكلمة. ألف. هاي الكلمة. ما أعرف. طلع عليك. اقريها حاول. ما أعرف. ما أعرف أقراها. ما علموك إياها بالمدرسة؟ لا. اقرأ لي هاي الكلمة. ما أعرف. حاول. ما أعرف. طلع عليها. أول مرة تشوفها؟ لا مو أول مرة. شوفها بالجامع. اقرأ لي إياها طيب. ما أعرف. عم تروح على المدرسة؟ لا. اقرأ لي هاي الكلمة.